جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلبنا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. رضاه أحب لقاء يظل يجيء. الفراغ نعمة عظيمة فاستغلله في طاعة الله قبل أن تشغلك الدنيا بملهياتها. فلا لهو يثنيه عن سيره. فالوقت نعمة عظيمة والسعيد من استغله في العلم والعبادة والعمل الصالح. ما ينادي منادي الفلاح. ولقد أحسن قائل صون اللسان. احفظ لسانك أيها الإنسان، احفظ لسانك أيها الإنسان، لا يبلغنك إنه ثعبان. كم في المقابل من قتيل لسانه، كم في المقابل من قتيل لسانه كان انتهاه لقاءه وشريعان. तो दावत के लिए कोई मुनस्ता कोई वक्त खास नहीं है, बल्कि दाई जो है वो 24 घंटे का दाई। وجودي بذكر الإله وتصفو